تشتري النجارة دي عشان اجيب لك الكتب ده. تأمني لي بقى. مش فاضي عشان اسال عن بلندر ان شاء الله. تعالى يا عالم كبير فاهم نفسك ولا ايه؟ مفيش ادب يا لا مفيش ادب ما يلا مفيش ادب خالص مفيش ادب يبقى نتمرفع لما هو مفيش ادب يبقى نتمرفع استنى انا شايف البحر من عندي انا ايه يا ده ليه بص الكابوريا يقول لي ايه؟ ده انا عامل لك دلوقتي بس في المنطقه الجديده حاجه